بسم الله الرحمن الرحيم. إن التوسل بالإمام الحسن عليه السلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد المجتبى والإمام المرتجى سبط المصطفى وابن المرتضى علم الهدى العالم الرفيع عذ الحسب المنيع والفضل الجميع والشرف الرفيع الشفيع ابن الشفيع للمقتول بالسم النقيع المدفون بأرض البقيع العالم بالفرائض والسنن صاحب الجود والمنن كاشف الضر والبلوى والمحن ما ظهر منها وما بطن الذي عجز عن عد مدائحه لسان الوسن الإمام بالحق المؤتمن أبي محمد الحسن صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا ابن فاطمة الزهراء يا حجة الله على خلقه يا سيد شباب أهل الجنة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. قل إلهي خلقني بأخلاقه عليه السلام.